السلام عليكم حبايبي، كي دايرين؟ لاباس عليكم بخير؟ نتمنى تكونوا بصحه جيده ان شاء الله. المهم اليوم رجعت معكم فيديو جديد اللي هو عباره عن عصير الحامض المنعش. احنا كاملين كنعرفوا بان عصير الحامض منعش ومهدئ الاعصاب في نفس الوقت. كنتمنى اللي شاف الفيديو يتابونا عندي في القناه باش يوصلوا كل جديد، لاني مازال عندي ما نعطي، مازال عندي ما نقدم، مازال عندي يعني شهوات عصريه ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم. المهم ما نطولش عليكم، ندوزوا لطريقه التحضير. المهم في الطحان الكهربائي اولا في الطحان اليدوي نعملوا ما بين 7 حتى 8 ديال المعالق كبار ديال الايس كريم الكلاص. وانا عندي هنا يعني ربع لتر اولا نصف لتر على حسب الاشخاص ديال اكواريوس اللي هو ماء بالحامض. يعني اللي ما متوفرش عنده يقدر يعمل ماء طبيعي او لا يعمل الثلج حتى هو كيتماشى. المهم كنطحنوا الكل في الطحان الكهربائي او في الطحان اليدوي، وهذا هو الشكل النهائي. والله العظيم كيجي منعش لذيذ مهدئ الاعصاب. كنتمنى تجربوه وتردوا عليا الخبر.